البلد وانا عايش فيهم وانا عايش وملح معاكم، بقول لك انا شفت مع اهلهم، انا ما شفتش كل خير بالخير، مفيش ما يمنع، وده حادث فردي انا لن اتنازل عن حقي مع هذا الشخص مع هذا التصرف. لكن ان انا اعممها اهل البيت، لا انا لي اصحاب كتير واهل هنا، لا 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 لا. يعني انت هتمشي باجراءات قانونيه عشان تاخد حقك، وده سليم الحمد لله. القانون. البلد فيها قانون وفيها دولة مصر الحمد لله، وانا عن تجربه انا عارف البلد هنا بلد فيها قانون وكل حد بياخد، كل واحد ياخد حقه. فانا هكمل للاخر مع هذا الشخص لان انا بطمن الجميع ان في قانون وهاخد حقي بالقانون بالقانون الحمد لله. اولا بندعو الله ان تكون لنا بالسلامه وفي احسن حال باذن الله، وتسمح لي نتكلم مع محاميك، هو يعني تطوع مشكورا برضه عشان يدافع عنك، ومن المكاتب اللي موجوده هنا مصر الكويتيه مصريه اللي بتدافع عنك، تطوع تماما، ونسمع منه بالظبط ايه الوضع الخارجي. سلامتك الف سلامه. مين اللي كان بيقول لي عشان المقيد احنا عارفين فين حضرتك. لا بره شويه بقى عشان. طيب كويس جود جود جود. استنى ياخدها وهي ازيك يا عبد؟ ازيك يا يوسف؟ عامل ايه يا حبيبي؟ تمام؟ اخبارك ايه؟ كويس. السلام عليكم. الحمد لله. شباب بسلامة. أكثر رمضان من الأمل. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك يا رب. الله الشفا منورنا يا رب. ربنا يا رب يشفيك على خير. خلص الله يدينا على عائلتنا عامله معاك وقت بالظبط هيسفروك او بس عارف والله جيد والله جيد يقول لي والله عفو كمان يعني شعب جاي كلام دوس بنزين. ايه الاخبار؟ انت جاي عشان تدوس بنزين؟ جاي اقول له الحمد لله على السلامه. الله يسلمك، شرفت الدنيا ونورتها. ده معلم متابعين دوس بنزين. الف الحمد لله على السلامه. احنا ولا جايين نصور ولا جايين نعمل اي حاجه، احنا جايين عندنا سباق وبعيد عن القصه خالص، بس انا جاي كواحد مصري اقول لك الحمد لله على السلامه. والله بص احنا من المطار عليك وكل اللي احنا جايين نقول لك عليه. احنا يمكن الشباب جاي معايا عشان نصور، احنا عندنا سباق بكره بس قلت ما ينفعش اللي حصل ده، مش هقول لك الحمد لله على السلامه ونطمن الناس في مصر عليك، لان كلنا بنقول لك ان شاء الله تكون بالسلامه وتقف على رجليك، احنا جنبك واللي انت هتحلم بيه المصريين موجودين. الله يعزك يعني من رساله يمكن اول ما حسيت وقريت شويه حاجات وانا جاي وكتبت قلت للناس وانا رايح المستشفى عشان اقول للراجل الجميل ده الحمد لله على سلامتك. الناس كلها يعني مش عايز اقول لك بتقول الكلام عامل ازاي ليك ومش عارف بقى اقول لك ايه تاني بصراحه. بطمن الناس الحمد لله انا بخير والحمد لله بصحه جيده ولسه عمر الشقي باقي على ما بيقولوا يعني. الحمد لله انا بخير الحمد لله، وهنا ما في تقصير يا جماعه، فعلا صدقا كلامك بيتقال. انا شايف انا بقى لي شويه بصراحه شايف دي حقيقه فعلا، يعني سواء استياء شعبي من اهل الكويت، سواء استياء شعبي من اهل الامه العربيه سعودي، والله فعلا ده حق بيحدث من الاجاليه المصريه من اهلنا في مصر اساسا. اطمنوا يا جماعه والله هنا اهلك وحتى السلطات الامنيه والله في حاله استياء اساسا وما قصرت. يعني تخيل لما مدير امن او رئيس مباحث جاي بيقول لك انا اسف، ما بيعبرش عننا، انا اسف ده ما يعبرش عننا.
فوالله ما قصروا يا جماعه، فعلا الناس ما قصرت، السفاره ما قصرت، ملاحظاني ساعه وساعه من لازماني يعني على مدى ال 24 ساعه. استاذ محمود عليوه يعني احنا قاعدين معانا 24 ساعه احنا. سياده القنصل هويدا كانت عندي امس في العنايه المركزه، سياده السفير كان عندي، سياده الوزيره جايه كمان شويه، كانت جايه معانا على الطياره بس احنا جينا بسرعه. يعني انا يا جماعه لا انا يا جماعه انا مهم قوي كده عند مصر يا جماعه. طبعا الحمد لله يعني ربنا يبارك فيكم يا رب، ربنا يبارك فيكم. الحمد لله الحمد لله. ففعلا يا جماعه الحمد لله ثقوا في الاجهزه اللي موجوده والنظام، ان فعلا في تغير. انا شايف تغير في الخارجيه المصريه وفي السفاره. انا لا انا ما كنتش متوقع بصراحه اهتمام فوق العادي، والاهتمام الاستياء الشعبي كمان ده يعني حاله، عارف انت، حاله فريده كده. السوشيال ميديا كلها في مصر وفي كل حته ما بتتكلمش غير عليك. الحمد لله الحمد لله. كله بيدعي لك وكله ربنا يبارك نفسه فيك يا يشوفك بتتكلم كده وكويس، ودي كانت اهم حاجه. ربنا يبارك فيك. طمني كده، انت ايه الاصابات اللي موجوده؟ الحمد لله هو الدكاتره طمنتني. انا خرجت من العنايه المركزه الحمد لله، زي ما انت شايفني قاعد في الجناح اهو، انا بتكلم معاك زي القرد اهو زي ما بيقولوا. ربنا يديك الصحه. الله الحمد لله. فما تقلقوش يعني، هي بس كانت في كسر في الانف، والحمد لله الدكاتره طمنوني على المخ والارتجاج يعني الحمد لله، بس غير كده الحمد لله. الحمد لله على سلامتك. والله العظيم يعني مش عايز اقول لك احنا ما فكرناش دقيقه، واحنا في مطار القاهره رتبنا وربنا يسر ان احنا نتحرك، واحنا مش عارفين المكان ايه. سبحان الله الناس ساعدتنا على السوشيال ميديا في دقائق وقدرنا نوصل، وانا مبسوط بالمصريين بقى اللي مقابلهم من اول باب المستشفى كمان من اول مطار كمان. الناس والله كلها يعني سبحان الله، بقول لعله خير ان بيبين لك حب الناس ده. والله لو في مصر مش مش هنشوف الناس الحلوه. خلاص بقيت مسن. الله يخليك دي بقت مسؤوليه. ربنا يا رب يطمنا عليك، وان شاء الله تسمح لي ان انا ازورك تاني اطمن عليك قبل ما نمشي. احنا عندنا سباق اليومين الجايين شرف نخلصهم، شرف ونكون موجودين معاك ونحاول كل يوم. لا احنا في سباق، احنا سباق شرعي طول شرق اوسط، سباق حقيقي. بس يعني يمكن رساله من ناس كتير مصريين بتتابع وبجد عايزه تقول لك احنا في ظهرك واحنا معاك، واحنا في اي حاجه تتخيلها انت مش متخيل كم الحاجات المكتوبه. لو قعدت اقراها لك احنا محتاجين شهور. ربنا يبارك فيكم، وانا هقول لكم ربنا يبارك فيكم يا جماعه. وانا بس انا ليا طلب واحد، ان نحط كل الامور في نصابها الصحيح. اللي حصل ده حادث فردي فعلا لا يعبر عن اهل الكويت، دي حقيقه انا بقولها وما فيش ما يمكن ان انا اقول عكس كده. انا ما شفت من الناس ديت غير كل خير. الاستياء الشعبي لو شفتوه والله يا جماعه فعلا الناس نفسها مستاءة اساسا اهل الكويت. انت لو تشوف الناس اللي بتجي طبعا يعني حاله فعلا بجد حاله فريده كده جميله. فحط كل حاجه في حجمها الطبيعي. ده حادث فردي من شخص لا ينم الا عن نفسه وعن فعله، لكن لا ينم ولا يعبر عن اهل الكويت. اهل الكويت حبايبنا واهلنا من زمان، وهم بيحبونا واحنا بنحبهم وحبايبنا، دي حقيقي يعني. واكيد القضاء وفي دولة قانون وطبقوا. انا مش هتنازل وهاخد حقي بالقانون. البلد فيها مؤسسات الحمد لله، وكل حق بيروح لاهله، وما تقلقوش في قانون في البلد وهاخد حقي بالقانون. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. الحمد لله. انا بشكرك وبجد والله. كان وزاره الاعلام بيقول وقف التصوير. بقول لك ايه؟ They will give this like this as temporary file. Like this one will get temporary file.
لا خلاص كلام. بس احنا خلينا بعيد من الزحمه. ما يخلوا في دفعات ما يجون تكلم الشيخ جمال حربي تكلم كيف يطلعوا لي كتاب وصفي. كتاب وصفي عبد الحربي من الاعلام يجينا الو لا انا عارف ابدا ما ادري نفس فعلا متلخبطه عشان كده هو بيعتدي على الناس بشكل اجرامي. يعني ممكن انا لو وقفت مثلا لو قابلته وقلت له بخ كده يلطشني، مش عارف مين لو قال مريض. الانسان ده مريض، فالانسان المريض ده احنا مش بنحس ان اللي قدامه ده مثلا ضعيف او عمل حاجه فخليه يضربه، لا خالص. الشخص اللي قدامه شخص طبيعي وشخص كويس، وباباك شخص كويس لان هو شخص تعلم ان هو بيشتغل وده شغله. وزي ما انت بيبقى عندك بريك كده انا عندي بريك وده طبيعي جدا. خلاص دكتوره شيماء هاتي التليفون اللي جنبي. خلاص يا يوسف، دي اول حاجه لازم تحطها في دماغك، تفتكرها على طول. الشخص ده شخص عدواني مش طبيعي. خلاص. تاني حاجه يا يوسف لازم تعرف ان شاء الله باذن الله ان بابا حق بابا عمره ما هيضيع. ممكن ياخد جزء منه في الدنيا. خلاص. انت عارف طبعا ان ربنا عنده جزاء وعنده يوم القيامه كل واحد. لو انت ظلمتني هتيجي يوم القيامه تدفع الثمن وانا اخد من حسناتك واترفع درجات عند ربنا. عشان ايه؟ صح؟ عشان انا اتظلمت. اي انسان في الدنيا اتظلم واي انسان ظلم لازم هياخدوا جزاءهم في عند ربنا. فانت تبقى عارف من دلوقتي ان كده بابا واخد حقه ان شاء الله، واخد حقه ورفع درجات عند ربنا في الجنه، واخد حقه حسنات بقى. انت متخيل لما الرسول عليه الصلاه والسلام لما بيقول ايه؟ بيقول ان احنا لو الشوكه شكتها، يعني انت ماشي كده وشوكه بتشكتك في صباعك تاخد على طول تاخد حسنات. متخيل بقى اللي حصل ده كل الوجع كميه الحسنات قد ايه؟ فبابا كده حق ان شاء الله مضمون. خدوا في الدنيا، خد جزء منه في الدنيا، مش خد كله، خد جزء منه في الدنيا. بتأثرنا جدا. انت بتتخيل واحنا ما نعرفوش. اكيد انت الموضوع عليك ايه، بس لازم تعرف بابا ان شاء الله مع حضرتك خد حقه. تصوير خالص.